عليك لالا، جايبيني ديروا ليا surprise بمناسبة عيد ميلادي. فين جايبيني؟ صافي ماما، صافي صافي، انا اصلا هاد البلاصة هادي راه عارفه. المهم دوزوا معنا النهار وتشوفوا البلاصة، تكتشفوها ان شاء الله معنا، تعجبكم. هي في الحقيقة زوينة صراحه. المهم انا نكمل معكم. هذه واحد المحميه او parc، يعني داير به السور وداك. كاينين فيه بنايات قديمة اللي كانوا ساكنين فيها يعني هذوك الشخصيات الكبار ديال العثمانيين. المهم ندوزو النهار ان شاء الله مع الوليدات. فيها بلاصة ال parc فين كيلعبوا الوليدات، والغابه فين، وفيها فين بلاصة ال pique-nique، وكذلك فيها مطاعم يعني بلايص زوينه. اجيو دوزو معنا النهار حتى الاخر، ان شاء الله تعجبكم. بلاصينا الطوموبيل وجيت ندير بكم واحد الدويره. نتوما شوفوا ال parc راه كبير بزاف بزاف بزاف، يعني ممكن تساراوه. كاينه بلاصة ال pique-nique اللي بغى يجيب معاه ماكلتو زعما ويطيبها ولا شي حاجة هنايا، ولا يجيب معاه شي حاجة واجدة ومن بعد يتغدى هنا ولا يتعشى ولا المهم بالعشيه، ولا يديروا الشوا. ولا وقيلا الشوا هنايا ممنوع على ما اظن، ولكن المهم كاينين بلايص فين كاينين الناس اللي كيف ما كتشوفوهم لهيه راهما كيطيبوا شي كيوجدوا شي حاجة واقيلا جايبينها معاهم واجده. وهنا البحر هو كيبان الجهة الاخرى. صراحة البلاصة زوينة البنات، كيف قلت لكم راه فيها مطاعم. يعني هذوك فين كانوا ساكنين هذوك الشخصيات العثمانيين رجعوهم بحال شكل مطاعم، ودايرين فيهم مطاعم بحال هكا، كياكلوا فيهم الناس وكي تبدل المنظر وداك الشيء. البحر راه كتبان من الفوق، حيت هاد المحميه هادي اولا هاد ال parc هذا كاين في واحد البلاصة اللي هي عاليه، وكاين كتبان منها هذا المضيق ديال البوسفور من الفوق، كيجي منظر زوين الصراحه. ان شاء الله الا جيتوا لاسطنبول تجيو لهاد البلاصة وتشوفوها. شوفوا هذا برج البنت راه هو كيبان لهيه، شو واش بان لكم ولا لا؟ ها هو هنايا كيبان صغيور حدا واحد ال bateau. وهنا ال parc هو شفتوا كيفاش داير. وفي هاد الجهة هادي كاينه واحد البلاصة كتبان منها هذا ديال البوسفور. هكا هذا هو. Gördüm kafamı. Aa, burası. هنايا وصلنا. Burası adı ne? Burası adı ne biliyor musun? ها. شوفوا هنايا على منظر شحال غزال كيفاش داير. هنا واحد البلاصة فين كيشربوا القهوة، يعني فيها القهوة، فيها واقيلا حتى الماكلة وداك الشيء، شي حاجة خفيفة. ها هي هذا الجهة الأخرى. غالبا هنا كيجيو لي العروسات يتصوروا ولا المهم الناس اللي بغا يديروا البوم بحال الالبوم ديال الخطبة ولا البوم ديال العرس ولا. شوف هذوك البطيطات فين ناعسين. واحد العروسة راه هي تما فين كتصور حتى هي، تمشي لهاد الجهة حتى هي نوريها لكم. هنا كاين parc ديال الوليدات الصغار، وصراحة ال parc ديال الدراري الصغار كاين في شحال من بلاصة، يعني راه البلاصة كبيرة بزاف بزاف. وهنايا كاين واحد جامع صغير للي بغى يصلي. حنا وصلت وقت العصر، نصليو العصر. هانتوما كيف ما كتشوفوا، هاد الجهة فيها حتى هي واحد القهيوه صغيره. وهنايا هاد الجهة هادي بلاصة الوضوء للرجال وبلاصه الوضوء للعيالات كاينه لداخل. ها هو كاتبين مسجد. هاتي نوريكم المنظر من الفوق كيفاش كيبان. ها نتوما كيف ما كتشوفوا، هذه ديك الطريق اللي جينا منها قبيلة هي هذه. وهنا الطوموبيلات كيجيو. تمام جنب. صوت العصافير، سمعوا على صوت ما شاء الله. هنا واحد الشكل ديال بحال الواد صغيور دايز من هاد البلاصة هادي، وهنا دايرين فيه قنطرة. هانتوما كيف ما كتشوفوا ما شاء الله على منظر وعلى صراحة عجبني الحال مني جيت لهنايا. نشطنا دوزنا نهار زوين معاكم تانتومايا. وهذه الطريق ديال الناس اللي كيبغيو يجيو يتمشاو هنايا زعما، ولا يديروا sport ولا شي حاجة. هذه الطريق كلها ديال ال sport. شو العصافير والواد بهذا الشكل هذا. شي واحد المغاربة دايزين حداهم كنسمعهم تيهضروا مع شي جزائريين ولا مغربيين، ما زعمتش نكلمهم صراحة. واو على منظر ما شاء الله. هاد البلاصة البنات بحال مشيتو للبحر الاسود تماما، يعني الخضرة والماء والطبيعة بحال الشكل ديال البحر الاسود، حيت يعني قريبه من البحر ومحميه، يعني كيبقاو مهلين فيها بزاف. وهذا المهم منطقة ترد الروح ان شاء الله الا جيتو لاسطنبول. نعم شنو بغيتي؟ الا جيتو لاسطنبول تجيو تزوروها وتشوفوها ان شاء الله. بلاصة اخرى حتى هي فيها واحد بحال الشكل ديال الماء. شوفوا هاد هنا دايرين فيه بطيطات كيعوموا في الماء. المهم بحال البلاصة اللي دزنا من حداها قبيلة، وتما كاينه واحد الشلاله ها هي كتشوفوها، ومنظر من الفوق يا سلام. بلاتي نديكم لهاد الجهة هذه حتى هي تشوفوها كيفاش كيبان المنظر من الفوق من هنايا. راه البلاصة كبيرة البنات كيف قلت لكم قبيلة، صراحة تستحق الزيارة. اللي بغى يدوز السبت والحد ولا غير يعني واحد الوقيت من نهار الحد يدوزو هنايا ويبدل الجو، خصوصا الناس اللي ساكنين في اسطنبول راه كتخنق مرة المدينة الكبيرة. هاد البلاصة هذا متنفس نهاية الاسبوع مع الوليدات، وفيه كل شيء صراحة، فين دير sport، فين تاكلي، فين تمشاي، فين تبدلي الجو، فين يلعبوا الوليدات، كل شيء موجود. وهذا هو البلاصة اللي عارضه عليا فيه لاله ولدان وباها بمناسبة عيد ميلادي. هذا عيد ميلاد اللي ما غيساليش. غير لينا نجم اجيو تشوفوا البلاصة معانا. ولدان ولدان. اليوم كنتي غدير لي مفاجاة انت وباباك زعما؟ لا اليوم يا انا من Arkadaşlar neyse. Hani sen Arapça biliyordun. Yesin ya. E, niye konuşmuyorsun o zaman? Anne yesin diyorum. Ben. Diğer kelimeleri hatırlamıyorum o yüzden. Ay kıyamam ben sana anneciğim. هذا هو، هذه هي البلاصة، شوفوها كيفاش دايرة، راه كتطلع على البحر ومنظرها زوين. انا نصور لكم داخل وتشوفوه حتى هويا كي داير. صراحة منطقة وبلاصه زوينة بزاف بزاف. هذا هو الشكل ديالو من داخل كيف ما كتشوفوا، راه البناية قديمة يعني من ايام السلاطين العثمانيين. سميتو مالطا كشك هاد البلاصة هادي. المطعم كان عامر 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 بزاف، اضطرينا ان حنا نجلسوا واحد 15 دقيقة كنتسناو حتى تخوات شي طبله، رغم اننا درنا réservation قبل، يعني هما ويلدان وباها داروا réservation قبل، ولكن بقينا تسنينا واحد شوية حتى خوا، حيت الداخل فيه غير جوج طبقات وعلى برا كاين التراس هو اللي مفتوح، ولكن كان شوية البرد في العشية، يعني في 6 7 صافي كان البرد. عندنا دخلنا كلينا داكشي اللي قسم الله، داكشي علاش عارضين عليا زعما. تعشينا مع بعضياتنا، دوزنا وقيت زوين الحمد لله، لكن مفاجأتهم لم تكمل. ولدان وبا كانوا باغيين يديروا مفاجأة زعما حليوة وشميعات وداكشي. انا عرفت هاد القضية تا جينا لتمايا، كنت كيسحب لي غير العشاء وصافي. ايوا من بعد ما لقاوش الحلوة تمايا تسالات، كان عليهم يوصيو عليها قبل، هما ما وصاوش عليها صافي، واصروا على الموضوع. ولدان اللي خارج من تحت راسها هادشي طبعا اصرت على الموضوع، ومشينا لمكان واحد اخر. شوفوا هنا المنظر ديال هذا ديال اسطنبول كيفاش كيبان بالليل. كيف قلت لكم المنطقة راه عالية، يعني البلاصة فين كاينه عالية، وخصوصا المنظر ديالها بالليل غزال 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 بزاف. ان شاء الله تجيو ليها وتعجبكم. هنا كذلك حبيت نصور لكم البناية بالليل كيفاش كتبان راه شكلها بحال قصر تقريبا، وجميلة. اللي عزيز عليه داكشي القديم وعزيز عليه يكتشف اماكن جديدة. مطعم زوين، حتى ماكلته لذيذة لذيذة بزاف، يعني تجربوه ان شاء الله وتجيو. حنا دوزنا هذا النهار هذا هكا، نشطنا ضحكنا، فرحنا بعائلتنا، فرحت براسي حتى انا، فرحوا بيا. الله يخليهم ليا يا ربي، ويخلي لكم وليداتكم. والله وليداتكم الوليدات نعمه من عند الله سبحانه وتعالى، اللي ما عندها الله يرزقها الذرية الصالحة يا ربي وتفرحها في القريب العاجل، واللي عندها الوليدات الله يصلحهم ليها ويهديهم هداية يا ربي. وهنا جابوا لي حليوه ما بغيتش هذه ولدان ما بغيتش خيالها نكسروا ليها. صافي جابت الحلوة لالا ودارت شميعات وطفيت معاهم الشميعات كيف بغاو، كيف تخيلوا المنظر. شحال هما يبلانيو ليه وصافي. هذا مكان هكا دوزنا هذا النهار. تهلاو في راسكم، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد. نتمنى انكم تكونوا استمتعتوا معنا. السلام عليكم.